أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله. سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء
يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم صدق الله العظيم. Alhamdulillah, alhamdulillah wa kafa. Wa salamun ala ibadihi alladhina istafa. Wassalatu wassalamu ala sayyidil rasul على سيد الرسل وأكمل الرسل وأجمل الرسل وأعظم الرسل وأشرف الرسل وأحبب الرسل وأصحاب الرسل وعلى عالم الرسل وعلى عالم الرسل وخاتم الأنبياء